يا اخي بضل حنين للشام بيقتل، غريب هذا السر اللي بالشام. مدينتك، بلدك، ببساطة يعني هي هي كل القصة، بتعرف؟ يعني إذا بتلف الدنيا كلها ما بتلاقي أحلى من الشام. معك حق، ليش أنت مفكر إنه أنا عايش مبسوط بكندا؟ لا الله وكيلك، والله لولا شغلي هنيك ما كنت ببقى ساعة. أصلاً أنا والله إني بحسدك على عيشتك بالشام. أنا بحب الشام أكثر من أي شيء بالعالم. أنا بحب شوارعها، ناسها، ياسمينها وغطتها. بحس روحي معلقة بالشام. بحس يعني روحي مثل السمكة، إذا بتطلع برية الشام بتموت. بتعرف والله كنت عم فكر إنه دبر لك شغل بكندا وآخذك معي، بس على ما يبدو ما بتزبط. وليش بقى؟ حبيبي كونك معلق كثير هون ما في تروح بتقعد لك يومين وبترجع، ما بيمشي الحال. غلطان حبيبي غلطان، أنت ما بتعرفني، بعدين كيف بدك تاخذني وما في فيزا؟ فيزا ما مشكلة، قلنا معارفنا هون بالسفارة الكندية. لك سليم شو قصتك؟ وضعك هون مو عاجبني. فكر منيح بالموضوع وخبرني. ما بدها تفكير. يعني بتروح؟ لك أنا اللي بروح، إيدي بزنارك، لك رح طق هون. سبحان مغير الأحوال، عم تحكي عن جد؟ لك أنا عم بمزح، الله وكيلك مو مصدق على الله إمتى أطلع من هون. بتترك الشام؟ لك سيدي بنتركها سنتين ثلاثة، يعني ما راح تخرب الدنيا. شعر البنات يا غزة. بس الروحة على كندا يعني هجرة، هجرة يعني على طول. لو سمحت أعطيني كيس غزلان. هجرة هجرة، المهم الواحد يطلع يطلع.